مساء الخير، شلونكم أعزائي؟ أهلا بكم بالحلقة الثانية من الموسم الثالث، واليوم حلقة جدا مميزة. أهلا عزيزي سمر. ضيفة الحلقة اليوم دكتورة رؤى محمد، صديقة عزيزة وزميلة جدا راقية، راح تفيدنا هواية من خبراته. رحبوا ويانا بيها. هلو دكتورة. هلو أردون، السلام عليكم. وعليكم السلام، واخيرا يسعدك عيني. ايوه اخيرا. صوتي واضح صار لنا والله. الشرف. ها عيني ايه الله يحفظك، صوتي واضح. جدا واضح. اهم قولي شيء. لي موسيقى عالية، لا زين، زين مو نص عالي. شوية تكة. اي نص شوي على مود المستمعين. هلا وفايا هلا وفايا. حبيبتي سمر، هلا هلا، هلا عيني. هلا وهلا وهلا. وادي يا اهلا وسهلا. شلونك دكتورة؟ هلا هلا أردون. كل شيء تمام؟ تمام تمام. العمل والأمور؟ كل الخير الحمد لله. الحمد لله. تحبين نسولف شيء جانبي منا يمن ايه يجون قبل ما يجون، أصدقائنا؟ ايه قبل ما ايه يجون ايه. تمام تمام. شكو ماكو؟ والله كل الخير الحمد لله. شلون أهلنا بالعراق؟ يزهون الأجواء جيد؟ جميلين. دوم إن شاء الله دوم. الله يحفظك. أهلا. يا أهلا سومار، أهلا يا هلا فينا. سمار. الله هلا يحفظك أهلا صديقي وسهلا. علاء. جو يومكم زين. بدأ الصيف دكتورة مو؟ اي بدأ. أهل الناصرية يقول لك أمطار قصيرة. طبعا اتوقع هسه راح تمطر لانه شو حسيت اكو مطر. أمم. هو صيف العراق حار، فالمطر زين بالنسبة يخفض اي صحيح. مو دكتورة؟ اي بس شوي الرطوبة تصير عالية لان تدري الشمس ويعني أي ايش. جيد. حابين نبدي؟ يلا يلا باشر. يلا دكتورة، عرفيني عن نفسك وللجمهور. اني اولا بدون دكتورة رؤى محمد. لا اي الاحترام طبعا. دكتوراه هندسة مواد. اي خريجة جامعة بابل، بكالوريوس وماجستير ودكتوراه. وهذا يعني الشيء اللي أفتخر به بصراحة بحياتي. يعني والنبي. بكالوريوس وماجستير ودكتوراه كملت من جامعة بابل، وأنا دائما أقولها قبل عمر 30. أنا عمري 29 وعندي دكتوراه من جامعة بابل. وهذا الشيء انجاز. يعني كلش إنجاز، هذا أعظم إنجاز بحياتي صراحة يعني. أي دائما ما اقول لك انواط الشجاعه كلهن صفيتي. نظام الشجاعة كل منه. ومن جامعة بابل خصوصا اي. اي فهاي هذا الشيء هذا يعني قلت لك اكبر انجاز بحياتي انه اني تعبت عليه. وراها بالامور الاخرى جتي بسيطه يعني. هسه اي حاليا انا تدريسيه ورئيس، يعني مو رئيس قسم، مسؤول شعبه. همينه باعتبار جميل. رئيس قسم. اي ويعني الحمد لله الامور ماشيه بين البحوث بين الطلاب بين المسؤوليه مال الاداره يعني. دكتوره البحوث مالتك يعني جاي توصل يعني شلون نقول، هسه اذا مو المجتمع على الاقل اي الدوله. اي الدوله. شوف طبعا انا عندي براءه اختراع، هاي اول فقره. نجي له. نجي له ايه وين تطورات. ايه اي اي والله. اي فالدولة يعني من ناحية انه البحوث يعني تدعم البحوث، قصدك البحث العلمي.
تستفاد تاخذ يعني جاي تمول وجاي تستفاد من اذا تمويل مو ماكو من. للبحث العلمي. ها نعم. اولا اول فقره تمويل للبحث العلمي ماكو. بس اوه. اجى كتابه من الوزاره قبل يمكن سنه او نص او سنتين الى سنتين، انه البحوث كيوان اللي تنتشر بالربع الاول، مجلات الربع الاول بسكوبس، مكافأة من الوزير 4 ملايين للباحث الأول، حلو. وتتقسم بين الباحثين حسب النسبة. تمام. اي. بس هاي أول هبة بدت، بس بعدين الجامعات بدت تتسرب من عندها هذا الموضوع. فبعد اوه. ما الجامعات بعد ما قامت توزع هاي المكافأة، فشلون قاموا صار الإحباط. إيه. يعني الجامعة تغلس، يعني تقول لك ماكو تمويل. بس التمويل جاي على يوصل من الدولة. ايه، مو صار التمويل من الجامعة على صندوق التعليم، اكو شيء اسمه صندوق التعليم العالي، وصندوق اي. التعليم العالي ما بي فارغ، منين ماكو. يعني هيك. واصلا الدولة بيها تقشف يعني. ايه فما ماكو يعني، اي. فالكتاب يمكن شهر مشى وبعدين بعد ما صار له تأثير صراحة. تمام. زين البحوث دكتورة، الدولة يعني إلها إذان جاي تطلع تستفاد من هاي البحوث والبراءة شوف هي تخترع. من ناحية الدولة دا تريد بحوث، وتريد اكسكوباس، وتريد إيه. كلاريفيت. مو الدولة وإنما الوزارة وتوجهات الوزارة الوزارة أي أكيد. وتوجهات الجامعات يعني. نعم. ودا تشجع للنشر العلمي، دا ينطونا إيه. دورات، ودا ينطونا كل شيء. يعني أنا للناس، يعني أنا دائما أقول إنه يعني حتى هسه منصات دا ينطونا مجانية. جميل. شد قوي نفسك، شد يعني طور نفسك كتدريسيين يعني. قبل فترة فتحوا كذلك منصة للتدريب. إيه. أوكي. إيه. للتدريب التدريسيين مجانية، طبعا الكورسات فيها رائعة. حلو. بس هي شنو يبقى انت هنا بدو، يعني انت دا ينطون، يعني شلون دا تنطي تسقي الزرع بس التربة مو خصبة. تفهمني؟ إيه. اي يعني انت اساس ماكو. يعني مثلا انت دا تدعم، دا تريد بحوث منشورة بلي. بمستوعبات رائعة بلي. وهكذا، بس انت ما عندك مختبرات بنى تحتية مجهزة كأنما بشكل جاي تجيب، كامل. كأنما جاي تجيب اي أشياء المواد احنا حديثة بدنا نشتريها ببيت كمواطنين. متهالك. إيه. عافية المواد احنا، الماتيريال احنا بدنا نشتريها، الفحوصات نعم. احنا بدنا نفحصها يعني من مالنا خاص كباحثين. البحوث احنا بدنا ننشرنا من مالنا الخاص، ما عندنا دعم. يعني من هاي المساوئ يعني. احنا بدنا ننشر بحوثنا، زين ما دكتور، عندنا بما دعم. انه جاي نحكي عن البحث العلمي نعم. والتصنيع العراقي، اعطينا بريف يعني فد فرش عن تاريخ التصنيع والبحث العلمي بالعراق. شوف هو يعني سابقا كان التصنيع العراقي يعني محفز بصورة شاملة وكلش قوية. بس تدري ورا الحرب صار يعني شيء، يعني دمر العراق ورا الحرب. يعني في يعني ايش بعض قد عمره؟ الروايات. اي، ايش قد ها. عمر التصنيع والبحث العلمي بالعراق؟ كلش قديم، من الخمسينات. من جميل. الخمسينات لغاية يعني الثمانينات، حتى بالثمانينات التسعينات. بالتسعينات بدأ الهبوط، بدأ البيك يهبط مال التصنيع مم. بالعراق والبحث بالثمانينات. العلمي. بالثمانينات يعني ورا الحرب. الحد يعني الحصاد. التسعينات لحد الحصار، يعني لحد 2003. اي. يعني البيك بدأ شوية يصعد. بس هي المشكلة هي يعني احنا كان عندنا تصنيع، بس اي. بحث علمي لا يوجد، لأنه كان الدعم ماكو، كانت دعم للتدريسيين بذاك الوقت يعني. زين كانت الحياة صعبة يعني، حسب يعني ما سألت وحسب الروايات الموجودة وحسب ما قريت. ماكو، كانت الرواتب مال التدريسيين وكذا كلش ضعيفة. المعلم والمدرس التدريسي كلش ضعيف الراتب مالته، فوينه، فما يروح يسوي بحث لو يروح اكيد. يعيل عائلته. بس يعني اكو وقت من الاوقات صارت وصلت ذروه يعني بحيث اتخطى ارقام قياسيه اعتقد. سبعينات بالسبعينات، الثمانينات. اي. بالسبعينات، نعم. بالستينات، نهاية الستينات، نهاية الستينات والسبعينات. نعم. نهاية السبعينات يعني هاي الفترة كلش قوية كان البحث العلمي بالعراق. نعم. وكانت هاي ذروة العلماء والعباقرة بالعراق.
بلي. يعني فشي مو طبيعي كانت هاي الذروة. يعني حتى ناس من أقاربنا كانوا من واو. المشاركين بهذا الموضوع. إي. زين شنو فيعني المجالات دكتورة كان السكتور؟ المجالات هندسة. هندسة مدنية. هندسة مدني وميكانيك ومعماري كانت بوقتها. الفيزياء النووية والفيزياء الكمية بوقتها. يعني أنا من سمعت النووية تعجبت صراحة. وبعدين وراها قرأت على يعني قرأت وسمعت وشفت يعني فيديوهات على مفاعل تموز بوقتها، وهاي اي المفاعلات اللي رادت تصير، وبعدين صار التدمير. وهاي بذاك الوقت احنا كنا صغار اصلا ما مولودين ما جايين للدنيا اصلا طبعا. اي ذاك الوقت. اي 81 اعتقد القصف. اي كنا صغار يعني اصلا ما جايين للدنيا. المهم نعم. فيعني صار يعني كان المجال الكيميائي والنووي الهندسي، حتى البحث البيولوجي. يعني انا تعجبت على البحث بلي. البيولوجي بذاك الوقت، كان كلش قوي. نذكر هدى كلش قوي عمار. يعني. اي كلش قوي. اي فيعني مع الاسف انه هسه بس تدري اكو امل اكو هنا امل. بهذا الوقت، هذا الوقت الحاضر. بس يراد له شويه دعم. دعم. ودعم مو هواي للعلم، يعني مو لانه اصلا شلون نقول لك العواميد مال البيت موجودات، بس يحتاج شلون نقول لك بالمعنى العام بس يحتاج لطابوق وهاي. يعني زين كل شيء ما يحتاج. اي. شنو سوى العراق من خلال تاريخ التصنيع يعني بالحديث احنا جاي نحكي. اي. احنا حكينا قبل بيها بيناتنا يعني على امم. الصاروخ العباد امم. يعني لانه هو مو مجرد صاروخ، لانه كان يهدف الى شوف. فضائي، يعني صاروخ فضائي بس استخدم، كان يروج لاشياء غير سلمية. بس أيضا كان أكو أعتقد بحث خاص لإطلاق أول قمر صناعي عراقي. طبعا بس ما نجح لان كل هالمشاريع وقفن. يعني بس اغلب نجح هاي الصاروخ من نجح ثاني أو نجح ثالث محاولة. وصار وكذا، إي بس بس كل ما هاي صار المشاريع القمر، إي ما صار. يتوقع القمر ما صار. هسه علينا احنا القمر بالبحث والتصنيع. البحث ما العلمي، نجح. خلينا نركز على البحث العلمي. لأن الأمور ما صارت ليش؟ إيه لأنه كله شلون يعني كل ما كان في فترة يعني كأنما أكو قوة خفية تحاول قمع العراق للصعود. نعم. يعني هسه تكبيلة هاي على مر تكبيلة. إيه تكميم على مر العصور وعلى مر السنوات، ما يعني باختلاف العصور. يعني نعم. ما أعرف شنو هاي القوة صراحة. زين حاولت. وين راحت هاي الامكانيات هسه حاليا؟ يعني الإمكانيات البشرية قصدك موجودة. من خلال تصنيع الصاروخي والفضائي. انت انت شوف اردوان تتابع السوشيال ميديا هسه، الطائرات المسيرة، قصة بلي الطائرات بلي المسيرة. هاي اريد تفتح تشوف منحى خاص إلها، لان كلش هو دا عجبتني. اقول لك انت اي تقول وين راحت هاي الامكانيات. اي تشوف طلابنا ايش دا يسوون. يعني انا كارثي. من الناس طلاب يسووا مشروع اي جهاز بكذا مليون، اي وهم سووه يمكن $100. ما جميل. عدى $100، اقل من $100 اصلا. وكفاءة عالية. كفاءة عالية وممتاز، وراح استخدمه بالبحث العلمي أصلا. زين اليوم دكتورة، جربناه مثل الورد. ماكو معارض؟ أكو معارض، بس اي زين. شنو هاي المعارض؟ اي صراحة شكلية. لأنه المعرض اوه. تجي بشركة، المعرض تجي بداعم، أحد يدعم يعني شركة داعمة، شركة تاخذ المواهب. احنا معارضنا بس صور شكلية، وسجل اسمك وخذ شهادة مشاركة يعني كان الله اني يرحم المحسنين. سمعت انا من بعد. الناس اي اردوان، انا من اي الناس مشاركه يمكن ب3 معارض براءة اختراع، ودائما افوز. بس شنو، براءة جميل. اختراعي موجودة على الرف مالتي بالمكتبة مالتي. شنو يعني عادي. زين والروضة اني موجودة فوق الكنتور. شنو اني يعني مو فد اشوف شي مهم. دكتور انه حتى بالزراعه كانوا يسوون طائرات مال مبيدات حشريه، يعني هذا جدا مهم. ما زالت تدري، وهسه متطور الموضوع. تدري اي هسه الطلاب ليش ما يجي كليات مثلا. الزراعة اي ايش دا اي يسوون؟ المشاريع مال الطلاب. اي لا احكي لك على مستوى مشاريع، مو الدكاتره.
بحوث اي. الدكاترة، بحوث الدكاترة يعني أكثر تطورا. نعم. الطلاب يسوون مراقبة للهيوميديتي، مراقبة للرطوبة مال الزرع اوه. بالدرون. جميل. يعني أنا بكليتي من شفت هذا البرنامج أو مراقبة السنسرات، يخلون سنسرات بالتربة اي. يقيس الرطوبة مال التربة، هم جماعة الزراعة بلي. يقيسون سنسر الرطوبة، سنسرات التربة، العفو سنسرات تقيس رطوبة التربة. نعم. وش اسمه، الاعلان. اي اعلان يا اي. رب. اي. اي اي كمل تقيس الدكتور. رطوبة التربة بهاي السنسرات هاي، سواء كانت درون، الدرون عن طريق الأشعة فوق تحت الحمراء. بلي. تمام. بلي. والسنسرات اللي دا بالتربة سنسرات صغار تقيس الرطوبة مال التربة، جميل. جميل. بس هيوميديتي ورطوبة. بس انتشر وطبعا دكتورة. مربوطة بمن، دخلنا مربوطة ايه. بمن، مربوطة بسيستم كامل ايه. يغذي، يفتح المي في حالة انه تحسس هاي الزرع يحتاج مي لو لا، يفتح له مي اوتوماتيكيا. فتخيل يعني هاي شنو، هاي مستوى مشاريع طلاب، فانت تخيل زين، ايش قد دكاترتهم متطورين. شنو النظام اللي مستخدم؟ ذكاء يعني اصطناعي؟ ذكاء صناعي. اي اي. ذكاء صناعي. يعني مؤتمت اي مؤتمت، التحكم. اي هم اي. دا يبرمجوا الطلاب. هذا جميل. مستوى طلاب ودكاترتهم، يعني انت تتخيل هذا الطالب مشرف وهذا الدكتور، يعني شوف الدكتور ايش دا يسوي، بس انه قلت لك ماكو دعم. ماكو انت دعم. ابسط شيء هاي المشاريع اللي دا تشوفها، هاي المشاريع كلها حقيقيه زين، ماكو طلب واقوى من عندهم. بالسوق؟ ماكو طلب بالسوق يعني بحيث يجون مثلا واحد مو ملاك، المشكله خلينا نقول عنده صحيح. فلوس. اي. هاي وقل لهم المشكله هاي انا. وين؟ اي. هاي في بلد يدعم القطاع الخاص، احنا ما عندنا ترى قطاع خاص بالعراق، استثمار ماكو. هسه حاليا يعني اكو كم شركه دي يحاولون هسه دي يصعدون كم شركه، بس مو مثل مثلا البلدان الحوالين العربيه اكو بيها استثمار، يعني الاستثمار بيها قوي. تجي تفتح شركه فد 50 60 طابق وبيها مليانه مهندسين وموظفين واداريين، لا ما عندنا هيك احنا بالعراق، مم. ما عندنا استثمار لهاي الكفاءات. زين دكتورة، الإقبال على التصنيع خلينا نقول مالتك الاختصاص هندسة مواد، نعم. بالنسبة لبقية المجالات شلون الإقبال الطلابي؟ يعني شوف هندسة المواد يعني كانت جدا مظلومة أي. في زمن مضى. ليش؟ لأن احنا كنا احنا مو كنا وما زلنا مرتبطين ارتباط مباشر بالصناعة، نعم. لأنه هو احنا ماتيريال هندسة مواد، وخصوصا احنا 3 أقسام: نعم. إنتاج، العفو معادن، هندسة معادن، هندسة سيراميك ومواد بناء، وهندسة بوليمرات وصناعات بتروكيماوية. هذا وين كنا بالصناعة، نعم. بالنفط وبالصناعة وبالبناء والإنشاءات. زين إذا هذني بالبلد ما موجودات وماكو في الشركات تدعمنا، وين نروح إحنا؟ يعني يعني إحنا لحد 2019 هندسة المواد ما لنا تعيينات. أنا أفتهم من كلامك أنتم أي. بوادي والمجتمع والدولة بوادي، أي يعني تتخيل تنتجون أنا وتسوون بغزارة، بس ما أنا من حد كان الناس. ما يفهم. أي أي. أنا من الناس هسه مو أنا هندسة مواد من نعم. 2011 لل 2012، لل 2018 2019، من نعم. 2011 ل 2019 أنا أشتغل داتا بيس مانجر. أوه. شنو رأيك؟ ما هذا مو اشتغل مو بتخصصي، يمك، مو يمك مو يمي، كلش. هذا المفروض اي تي يشتغلها، بس انا لان عندي جماعتي. اكسبيرينس. جماعتي. اي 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 لان انا عندي اكسبيرينس أي. وعندي مطوره نفسي بهذا الموضوع وبهذا الاشياء، واللغه الانجليزيه قويه، ورحت اشتغلت باي تي، يعني شلون داتا بيس مانجر بشركه من الشركات، لانه هو مو تعيين، والله. هسه انا ما اريد تعيين بس اريد اشتغل بتخصصي. زين ماكو، دكتورة، الى ان تعينت بال 2019 احنا شهادتي الدكتوراه. احنا جاي نمشي بالاسئله وبالمواضيع بسرعه بسرعه.
اي على راح راحتك، نخلص بسرعة. على راحتك، إيه، اي. إيه. زين دكتورة، احكي لي عن اختصاصك أكثر، وشنو تبحثين. ذاك اليوم حبيت أنا المحاضرة يوم صعدت، اي مال واللي هو كان. الماتيريال وعلاقتها اي، بالطاقة المستدامة، اي كانت اي، اي. هاي مال بوليتير شو اسمه؟ اي، البوليمير. بوليمرات اي بوليمر. احكي لنا شوي عنه دكتورة. اي شوف، هي البوليمرات شنو؟ هسه اي، شنو واحد من يسمع بوليمرات يقول شنو هاي البوليمرات؟ بلي. هي طبعا هي البوليمرات هي اخت البلاستيك نعم، ببساطة. البوليمرات البلاستيك هي جزء الاسم التجاري للبوليمر. نعم، بوليمر بولي مير، كلمة متكونة من جزئين. بولي متعدد، مير نعم، ميرات ميرز. المير هي يونت سيل أو وحدة متعددة، يعني فشي متعدد هواي يتعدد نعم، ويكون سلسلة. هاي السلسلة من تتكون لنا البوليمر اللي هي البلاستيك. إلى طبعا مو بس البلاستيك، طبعا البوليمر بثلاثة أوجه، نعم، اللي هو ثرموبلاستيك، البوليمرات المتلدنة بالحرارة، والثرموست المتصلبة بالحرارة، والإلاستومير اللي هي المواد الإلاستوميرات المطاطية ببساطة. جميل. احنا المشهور دائما اللي هو الثرموبلاستيك، اللي هو المواد المتلدنة بالحرارة، اللي نعم، دائما هاي بنستخدمها. دبات مال المي، الكاسات مال المي، مال العصير، الكذا، هذني كلهن ثرموبلاستيك. الثرموست يا هي اللي بالكهرباء اللي تحترق، هذني اي، اي، التموع خلينا نقول ببساطة، يعني بقول لك اياها بالعامية. اللي بالضبط. تنمو وتنصهر هذني ثرموبلاستيك. ثرمو بلاس. اي، حرارة، بلاستيك تذوب بالحرارة، متلدنة بالحرارة. نعم، ثرموست متصلدة، ست يعني جامد كأنما، نعم، نعم، تتصلد بالحرارة. هاي نعم، من تحترق ومن تتعرض للحرارة تحترق شار، تتحول من حالة ما تذوب، اي، اي، تتحول إلى اي، حالة أخرى بلي، تحترق. بلي. الالاستومرز كل المطاط كلنا نعرف المطاط، شايفين جميل. ومتعرفين على حالات، اي، اي. اي، اي. فهاي حالات البوليمرات الموجودة، اي. زين دكتورة، اكو تصنيع للبوليمر بالعراق؟ ما دام احنا بلد نفطي، فهو جزء من يعني المستخرجات النفطية غير مفروض. شوف خل اقول لك، بال اي، 2017 نعم، من بديت اكمل الدكتوراه، والدي طلع تقاعد. فايش اوكي، قلنا نسوي مشروع، ماكو تعيينات، وانا مليت من الشركات الاهليه، اريد اشتغل بتخصصي. نعم، خلينا نفتح مشروع، نعم، اللي هو شنو؟ تصنيع حبيبات مع تدويرها. اي، طبعا انا من كثر ما تثقفت بموضوع البلاستيك، قمت اشوف، ما اريد ما اشوفه مشكله، قمت ادور على حلول لهاي وعليكم السلام. المشكله الموجوده. عليكم السلام. اي، كنت اشوف ادور حلول لهاي المشكله الموجوده، اريد ادور حلول. تدري انه هي مشكله التلوث، البلاستيك ما نعم، يتحلل بسرعه، نعم، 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 يظل بالبيئه ملايين او مئات السنين. يعني قبل بلي، هو المحاضره قبل فتره اللي عرضتها واحد من البوليمرات يبقى 200 سنه ما يتحلل صحيح. من البلاستيك، تمام. واكو واحد بال منهم، بالمحيطات دكتورة، مسويات اي قارات. بالمحيطات اي، مساويات، اي عافية، مساويات قارات، بلي، مساويات بلي. تلوث بالتربة، مساويات تلوث بالهواء، مساويات تلوث بالمياه. الميكرو بلاستيك دكتورة، بأجزاء مايكرو بلاستيك، جسمنا جسمنا الميكرو حتى بلاستيك. بالاكل، حتى اي، بالاكل اللي ناكله، خصوصا الاكل المصنع به. المهم، الفحص هي احنا واجسامنا بالدم. اي، عافية. اي، فاحنا طبعا هسه اقول لك من اخلص اقول لك بالدكتوراه انا شو اكتشفت، وهسه تنصدم منها وراح اصدم المتابعين. اوكي، هسه صدمة عمري، بعد قمت ما اخذ دواء من ورا هاي اوكي. الصدمة، لان انا لا، لا، شفتها بعيني. لازم نسوي تنوير فحصتها للناس. وشفتها، اي، ذكرني، اي شفت، اي، ذكرني عاد، لان فحصتها وشفتها تمام، بعيني، انا بيدي سويتها فحصتها. تمام، المهم هذني ما يتحللن، فاحنا ايش قمنا نسوي؟ قمنا ندور على حلول حتى نحل هذا نحل المشكلة العويصة اللي موجودة، بلي، اللي هو تلوث وتكدس البلاستيك الموجود بكل مكان. اوكي، جميل. زين. من ضمن هاي الحلول اللي هو شنو؟ إعادة التدوير. إعادة الريسايكلينج. اي. الريسايكلينج ببساطة. ريسايكلينج شنو؟ إنه أني أجمع المادة، مم.
نفرزها. شوف هاي الخطوات اي الريسايكل. معروف اي. تجميع، فرز. طبعا هنا الفرز بالدول المتقدمة، طبعا انتم يمكم بألمانيا اي هو موجودة هسه اريد الحاويات، احكي لك عليها. مو اي يمك اي اي. موجودة. بلي الفرز بلي سهل بالنسبة اجبار. للدول المتقدمة. اذا خليني واحكي احكي لهم لنا والله بتاعها. عليها، ايه اي احكي لنا عليها هاي ال النقطة. البلاستيك يعني ايه البطاله البلاستيك زين. عليها مخلين كود 25 اوكي. سنت. ايه والقزاز اكو بين 15 واكو بين 8. ال زين. ال احنا شو نسوي بالبيت يعني نجيب جمعهن. هاي التشيز كامل. وبكل سوبر ماركت اكو ماكينه مال عاده تدوير. عادة تدوير. تحطين المواد وتاخذين زين. على قد مثلا خلي 20 بطل. ضربي 20 في 25 يعني تطلع لك مبلغ تطلعين بها مسواق. ايه ايه، آه، لا صحيح. اي. او واللي يشمره ما يروح يجمعه وهذا ذول الناس العبثيين يجي تكرمين الانسان المقدي ياخذهن. ايه ايه، فوين هذا هيك. السالفه صايره؟ فانه القصد هاي اي الفرز بالدول المتقدمة ليش اي سووا لك يا. طبعا هذا الفرز صعب. طبعا. شلون؟ ترمين فانه الحاويات شنو عندنا هم ايش اي سووا. اجباري الحاويات. فاللي قدام اللي قدام قللوا مرحلة الفرز. نعم. قللوا تكلفة البروسيس مرحلة البروسيس اي البروسيس. اي شلون كنسلوا ما كنسلوها وقللوها. هاي اي كنسلت اي مرحلة الفرز يمك، وراها ورا اي مرحلة الفرز التقطيع، وراها الغسل. طبعا مرات الغسل قبل التقطيع في بعض طبعا الحالات. طبعا. وراها تروح مباشرة للإكسترودر اللي هو الباثق حتى يصهرها للمادة. نعم وراها للمولد اللي هي القالب. وبعدين نعم. وراها تصنع الحبيبات. طبعا بلي هاي كلها البروسيس يعني غرفة يمكن 7 في 5 تصير بيها. اي 7 في 5. هذا شو طبعا. وقت الحكي ب 2017. نعم. ردنا نسوي، ما هواي واجهنا معوقات وبطلنا ما سوينا. يعني على مود تسوون مصنع او هيك شيء مصنع او إعادة اي تدوير، اي اي. اي. وقلت لك كمهندس ماكو مواد انا اعرف بالعراق اي المشكله. مصنع دكتوره لا ماكو؟ اكو بس كلش كلش رديئه الماده مالتهم. يعني انا من الناس مره اخذت طلابي اي الواحده من المصانع، يعني جدا رديء المنتج مالتهم. ليش طبعا البلاستيك من تعيد تدويره اكثر من مره يفقد الخواص الميكانيكيه مالته. بلي شايف الارقام الموجوده على العبوات؟ اي. 1 2 3 4 على 7. شايفها؟ شكرا طبعا كل حبيبي لي. رقم، اي كل بلي رقم اي اي بلي كل رقم له بلاستيك معين. بلي بولي بلي. اثيلين ترفثلين، بولي اثيلين، بي في سي، بولي هاي دنسيتي، بولي لا دنسيتي بولي اثيلين، بي في سي هاي دنسيتي بولي اثيلين، بولي ستايرين، وهكذا الى الر. نعم تمام. هاي نعم الرقم يشير، طبعا هو صحيح رقم البوليمر، نعم. رقم البلاستيك، بس بس يختلفن. يشير إلى لا، بس هو في الحقيقة يشير إلى عدد المرات المسموح تدوير هذا المسموح بتدوير هذا البوليمر بدون فقدان الخواص الميكانيكية له. راح نعم. أعيد لك إياها. لا يعني فهمت. مثلا اي البي اي تي اي البولي اثيلين ترفتليت اللي هو كاسات المي هاي الصغيرة، اي اي اي. مسموح إعادة تدويره مرة واحدة. قد مرة ما انتم عليه. اوكي ايش اوكي. قد مو تلقى مرة تلقى عليه رقم واحد. يعني هاي لا، الارقام مال مرة واحدة عدد التدوير المسموح. عدد التدوير المسموح حتى نعم يظل محافظ وما يصير لا يفقد خواصه الميكانيكية ولا يصير سام. فهمتك. وياي. دكتورة اكو قبل فترة شوف. هو شغلتين بهذا الشيء اللي شفته ابهرتني. تقريبا ب 2000 نعم. واعتقد 16 او 17 على 19 أمم. يعني بهالحدود. ثواني موتتني الاعلانات. إيه. يراد انزل الفيديو على مود ما تصير الاعلانات. المهم أم، ريال مدريد كان مسوي دريسات من البلاستيك الموجود بالمحيط.
هذا بايو بلاستيك. يعني اي لو هو البلاستيك اللي شايليه من المحيط، سؤالي بلي بايو شايل. بلاستيك لو اللي شايليه من المحيط، لا البلاستيك كلهن اللي جامعين من اذكر من المحيط. الزباله البقايا اي الموجوده هاي حملة جمعيهم. توعوية. اي هاي سوى حملة حركه توعوية. كلش حلوه كلش حلوه. هاي طبعا و... هو تقدر تسوي منه فايبرز، اي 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 اي, طرق اي. تصنيع معينة. حملة ممتاز، هاي حملة بس مو توعوية مضر جواد. للجسد الدكتوره. طبعا شوف، هو هنا راح يمر اه بمراحل معينة. هاي اي أولا. اي. ثانيا هو ما راح يصير بيور 100% بلاستيك، راح يحطون وياه قطن 100، يعني بنسبة معينة قطن. انت ما ملاحظ اوكي اي طبعا اي يا جماعة، 5% يخلون هيك شيء. 5% بلي بلي. بلاستيك بوليستر. ما ملاحظ على التيشيرتات قطن 75% بوليستر 25 وكذا، نعم هيك يعني. فأكيد نعم. ما راح يخلون 100% بلاستيك، مستحيل. لأن راح زين. يصير كأنه ما يلبس يعني بس بلاستيك. زين شايف؟ دكتورة، دائما أسأل نفسي، طبعا أنا بالبيت منعت البيت من يجيبون أي شيء سائل ببلاستيك ببلاستيك، فدائما لازم قزاز، والبطالة مال زين. الماي دائما قزاز. اي إذا مثلا مايكرويف لازم بقزاز. فدا طبعا. أسأل. نصيحة حتى من تحفظ أي الأكل، خصوصا الأكل السائل اللي هو المرقات، خلينا أي بالعراق نحكي. أي. المرق الحاوي على أحماض اللي هي طماط أو كذا أو أي شيء آخر، لا تحفظه ببلاستيك، لازم تحفظه بقزاز. ما يصير يا جماعة الخير اكو فشي اسمه ميجريشن. هو هذا اللي أريد أسألك، اي أريد البلاستيك شو الإذابة. يصير؟ اي الإذابة عافية، اي ما الإذابة هي احنا وصلوا. نسميها ميجريشن. اي يعني ميجريشن شلون. عناصر اي الهجرة. هجرة الهجرة اي. عناصر من لا فكر. البلاستيك. اي اي هجرة عناصر من البلاستيك لل- للغذاء. للغذاء نعم. فهو هاي شو اريد تسوي؟ اسالك. هاي على المدى القريب ما تسوي شيء لا لا يا جماعة، تبقى اي بس على المدى تتجمع. البعيد تتجمع داخل الجسم هاي نعم وتكون الفانكشنال جروب، سرطانيات تدخل المجاميع الفعالة بالخلايا. بالجسم، تترسب بالكبد اسم الله، بالطحال، بالعظام، حساسية بالجلد، بالبشرة، زين بالعيون، سؤالين. حساسية بالجهاز التنفسي اسم الله. اي سؤالين، تفضل. اول شيء شلون نتخلص منهن، او هل اكو امكانيه، هل لقيتوا امكانيه؟ ثانيا، هل لقوا او قدروا او لقيتوا انتم طريقه، او بغير جامعات بحث لقوا انه طريقه تخلي هذا البلاستيك بكل انواعه يخفف هاي الميجريشن، او يعني يعدمها؟ لا ماكو. اقول لك السبرايز اللي لقيتها بالبحث مالتي بالدكتوراه. ها يلا. بسألك بس سؤال يعني ثاني. اسأل. الجواب على الثنين ماكو ماكو. الثنين لا السؤالين. ماكو لا ماكو لا لا ماكو. تخفيف نقدر نخففه من جسمنا لا ماكو، لأن ولا. البلاستيك يتأثر بالحامض. أيا ما كانوا، أيا ما هو كذا يتأثر بالحامض. صحيح هو انرت، صحيح هو خامل، صحيح هو نخزن به المواد الكيميائية، صحيح كذا. مم. بس هو جدا سيء لحفظ الأطعمة، نعم. جدا سيء. ليش يعني الأعداء أنا يستخدمونه؟ هاي بعد يريد هو يقتلونه لأنه يعني. سهل وموجود ومتوفر. زين أقول شنو لك شغلة هاي السبرايز؟ ذكرى. ايه سبرايز. طبعا انا البحث مال الدكتوراه مالتي بايوم وبوليمر. ايش ايه صنعت انا بالبحث مال الدكتوراه مالتي؟ نعم. مايكروسفير، اللي هي الكبسولات الميكرووية. هاي طبعا كبسولات لا ترى بالعين المجردة. اوكي تتحمل علاج وتحقن، تتحمل علاج. شلون الكبسولة العادية بالضبط نعم مثلها، بس انا نعم. كارير، احنا نصيح لها دراج كارير. اوكي حاملة علاج. نعم تمام. نحقنها أو تحمل بيك دراج أو العلاج، وتحقن أما أورال، أما يأخذها البيشنت أورال عن طريق الفم، أو عن طريق البلد. تمام، نعم انجكشن. نعم الكبسولة هسه هي أنا شغلك كان كله على الكارير، لأن أنا شغلي هندسة مواد ديزاين نعم لهاي الأمور، أصمم هاي الأمور. نعم. فكان من موضوع البحث انه انا لازم احللها لهاي الدراج كارير. صنعتها واخذت بها براءة اختراع، حلو. وصنعت الجهاز اللي يصنعها،
نعم. وكان كلش ناجح وكل شيء نجح، كل شيء نجح. اي وين المشكلة؟ المشكلة. أردوان. نعم. المشكلة أنه أكو فد شيء اسمه BBS، سائل بلازمي محاكي للجسم. تمام. عيدي دكتورة هذا ما السائل سمعتك. سائل BBS، BDS. سائل بلازمي BS، اوكي اوكي. سائل بلازمي محاكي للجسم. هذا جمع. احنا نستخدمه بهندسة المواد لأنه احنا مهندسين، خلينا نقول. نعم. ما نقدر نتجاوز على البايو ونروح نقول له تعال احقن لي إياه أو احقنه بأرنب، هاي مو شغلنا. احنا اوكي. نجيب سوائل محاكية. تمام. نعم. فحقنتهن حقنت الكبسولات بهذا أول يوم تحللا. طبعا هذني تتحكم بالحامضية والقاعدية مالتهم حسب أنت شلون تريد الإطلاق، نعم. شلون يصير. أنا تحكمت إنه أريد حامضية. نعم. المهم تحللا، أريد هني تحللا فد مرة بدن يتكسرن جو اوكي. المجهر. طبعا أنا يوميا أفحصهن جو نعم. المجهر. نعم. وهسه أكون أشوفك الصورة، ما أعرف إذا تقدر ما تشوفها تقدر تعرض الصورة هنا ولا لا، ما أعرف. لا ما ما يصير، شايلين. مو إيه، ما يصير مع الأسف، الا مو اذا مشكلة. دزيت، اذا دزيتي لي اياها من جهاز لجهاز ثاني خلنا نشوف وهيك الآيباد اعرضها مالتي. إيه، خلنا نشوف الآيباد مالتي ثواني بين ما تمام. أحكي. تمام. تمام. اي. يوم يومين ماكو شهر ماكو شو، هاي تتكسر فقط، يصير بيها فراغمنتيشن اللي هو تكسر. اي. تمام. احنا صرنا نعم. بالماتيريال ماكو مدى تصير، مدى تتكسر. وهذا لا يبغى هم ما بيه شحن، مو مشكلة. المهم اي. فصارت انه وظلت تتكسر ومدى تذوب. بلي. طبعا انا شو استخدمت اردوان؟ نعم. استخدمت بايو ماتيريال، استخدمت مواد حيوية طبيعية مفروض اللي هي تتحلل. المفروض تتحلل. ما نعم. تحللت. الشغلة الوحيدة اللي استخدمتها اللي هو BVA، بولي فينيل كلورايد، اللي هو بوليمر طبيعي صناعي، بوليمر بايو كومباتبل صناعي. هو نعم. هذا المتحلل الواحد الصناعي الوحيد اللي المفروض يتحلل. نعم. ما تحللت، ظلت تتكسر فراغمنتد إلى أن صارت قطع صغار داخل الجسم. يعني افهم وبعدين منك إيه، الكبسولات اللي ناخذها هو هنا ما نلبس جاي المشكلة. تتحلل. ما تتحلل، تتكسر. لذلك شايف انه الاطباء يقول لك لا تاخذ هواي دواء يصير بك حساسيه. وليش الحساسيه تصير بالجسم؟ بعدين من قمت اقرا على الموضوع. ليش الحساسيه تصير بالجسم؟ لانه الجهاز المناعي يتحسس نتيجه لترسب الامور هذني القرحات الكيميكالز. والمشاكل. الكيميكالز عارفين إيه. هذني الكيميكالز اللي يترسبن بالجسم ما يطلعن من الجسم بصوره تامه. وياي بعد هاي ماكو دواء. ماكو. بس المفيد طبعا هذا انا دا احكي بيه من هذني الكبسولات اللي ايه. هي الكبسوله اللي هي كبسوله وبداخلها باودر. ايه. تابلتات المكبوسه الباودرات هاي ما بيها شيء. طبعا هاي هم بحثت عنها. اللي قرص غير قرص. اي كومباكت باودر، ايه. الكومباكت باودر، تابلت الكومباكت باودر هذا ايه. ما بيه شيء، هذا باودر. ايه. ايه. تمام. ايه. بس يتحلل كبسولات. اي الكبسولات اللي بيها طبعا هذا توعية. يعني من دا احكي توعية هذا، نعم. نعم. انه ابتعد عن الكبسولات، واذا كلش لا تاخذها لفترة طويلة ببساطة. زين دكتورة، اتذكر قبل اهلنا كانوا يفتحوها بالماء ويشربوها. شفت ايهم كانوا يفتهمون مو مثلنا. يعني هذا الشيء هذا خوش حل. طبعا لا شنو فائدتها اذا يجي يعطونا اياها بيها هي هاي؟ هاي شنو؟ بعد هو هذا العلم يتقدم، وهاي واحدة من على مود واحد الاسباب السلبية للعلم يحفظ واللي ما حد يحكي بيها. يحفظ الدواء بيها يعني. يحفظ الدواء. مو حتى تدري شنو، حتى انه انا اقول لك حتى نعم. يصير التوصيل مال العلاج اسرع. اوكي. يعني هي إلها صحيح فانكشن كلش عالي، بس هذا بس الفانكشن اضرارها إلى اكثر. مساوئ. اي. اضراره جدا سيئة. صدمينا بعد دكتورة عافية، صدمينا، انا احب هاي الصدمات. هي واحدة من الصدمات اللي اكتشفتها. اي لعد شايفه المحيط ومالته هاي القارات مال المزابل. اي معدتنا هيك صايره من كثر
المايكرو اي بلاستيك. اي فعلا فعلا، مشكلة المايكرو بلاستيك، اي والله كارثة. اني لازم نشتغل انا ويا دكتوره نلقى حل نشيله من الدم يعني من الجسم. والله ان شاء الله يجوز، ليش بعد على المستقبل. أم، اكو مرة شفت انه بألمانيا ما ادري هو يسمونه اكتشاف اختراع. المهم انه اي اكياس اي ما ادري الماء يمن يطخ بالماء تتحلل، ما ادري زين. شلون. ما ادري يا سائل، بس اذا ما هي اذا مطرت الدنيا هذا يروح بيها، بس ما طبعا. ادري. هو اكو الاكياس هيك شيء. تتحلل. اي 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 هسه بدأوا يسووها، بدأوا اي يسووها اشتغلتي هسه عليها خصوصا. لا ما على هاي اشتغلنا عليها المواد؟ الصراحة، لأنه قلت لك لأن هنا ماكو دعم لهذا الموضوع. امم. بس اكو فعلا هسه هسه بدأوا يسوون أكياس تتحلل، بدأوا يسوون هواي أشياء متحللة، لأنها بدأوا يوعون للمشكلة، المشكلة موجودة فعلا. جميل. اي اي. زين تدرسوهن يعني هاي المواد تدرسوها أنا عندكم؟ شخصيا دا أدرس طلابي بهاي المواضيع. نعم. اي نعم، دا أوعيهم، نعم. زين طلابي دا أوعيهم. اي دكتورة يعني ماكو اي اتصال يعني يعني انا اعرف يعني بالدول العاديه، هسه ما نقول متقدمه، العاديه نعم. الحكومه تجي للجامعات يا بش عندكم شكو شيء ممكن يفيد التصنيع العسكري المدني. مهم. شوف يعني تستنقي تجوز تلقى شيء مفيد، يعني هذا الشيء هسه ما هو شوف، موجود. هذا من الموضوع، هاي من لا موجود، بس شنو اي. هسه احنا اكو شركة اسمها شركة الفرات الصناعات الكيميائية نعم. بالمنطقة يمنا. قبل نعم. فترة رحت لهم نعم. أنا وزملائي يعني تدريسيين. بلي. طبعا الناس دا يشتغلون شغل أردوان مو طبيعي، حلو. يعني ما شاء الله عليهم، ناس ذو يعني اكو خبرات. بصيص امل. اكو عندهم مصنع الا يخبل، يعني فشي مو ما طبيعي. شنو دكتوره مصنع تصنيع الكيميائي؟ ال H2SO4 حامض الكبريتيك المركز، حلو. وال NaOH اللي هي الصودا الكاوية او شو يصحوا لها، الصودا جميل. الكاوية. اي ال جميل. NaOH حلو. طبعا همين المركزة. عندهم مصنع إلا يعني قلت لك يخبل من البداية، من المراحل الأولية إلى نهاية التصنيع. طبعا شنو نسبة تلوث جدا قليلة، مصنع جديد يخبل، يعني هم مهندسين يعني جايبين جديد، هم على الشركة حلو. جايبته يعني مكائن ويشتغلون. متطورة. اي اي. السيستم مال السيطرة جديد منظف ومنظم وكله، والناس تريد تشتغل. بس هي بلي. المشكلة شنو؟ قلت لك أساسه أرض رخوة، ماكو أساس يعني دعم لهم يعني خطير، بس هم دا دك- يشتغلون ما دكتورة شاء عندكم الله. بالجامعة اي 3D فهم من برنتر؟ عندهم. اي عندنا 3D برنتر، اي. بس وحدة بالجامعة يعني. بس واحدة بالجامعة كلها؟ اي والله. من هاي الغاليات يعني لو الاستخدام الشخصي او شلون؟ لا يعني دا نسوي عليها بحوثنا. نعم. هي نصح زينة إلى حد ما. نصحين بيها كبزنس يعني؟ طبعا ليش لا، انا اسوي بيها بحوثي مال يعني هسه حصوف بحوثي يمكن 3 بحوث او 4، اخر اي. 3 بحوث او 4 يعني 3D نعم. برينتنج. لانه شو نسوي بروتوتايب، نعم. نرسمه بالسوليد وورك، اي. ونسوي له سيميليشن بلانسز، نحط له يعني الكيس ستدي، الابلكيشن، نعم. والاجهادات السترسز اللي عليه، ونروح من ينجح البارت نروح نسويه نعم. بال 3 دي برينتنج، ونروح نفحصه مره له، كلش حلو. تطلع نتائج مطابقه. يعني كلش حلو. نسوي كانه ما شلون اقول لك هندسه عكسيه. اوه كلش حلو. نصمم الجهاز بنصمم بالسوفت وير، اي. ونكمله ونفحصه بالسوفت وير. من ينجح نشوف احسن كيس تنجح، ونروح نصنعه بعدين، مو نروح نصنعه ونضل نجرب وكذا، لا. لا لا. هسه لا، ما عندنا نسوي هيك. كلش حلو. كلش حلو. زين دكتورة يعني على طار التصنيع العسكري، يعني واحد ما يقدر يباوع عليها ويشوف شنو مكوناتها ويصنعها؟ سهلة. أنا شنو شفت هي ناس 3 دي برينتر؟ الطابعات.
والله هي اصلا رخيصه، بس قلت لك دعم يعني. ذاك اليوم قبل فتره جابوا دا يجيبون اجهزه، من ضمن الاجهزه اللي انا طلبتها قلت لهم 3D يجيبون لنا 3D برنتر، ما نعم. قبلوا. ليش؟ مفيدة جدا. قالوا ما نستفاد منهم، وانا هم انا اكيد كانوا شلون؟ مشتريهم. شلون؟ هاي مواد، هي صلب المواد يعني. هاي بعد يعني شو واحد نسوي. يصمم ايه اي والله، مثلا هاي من ضمن الامور، اي والله. هندس مثلا مادة بلاستيكية، ويريد يجرب مالتها الدنسيتي، اي يعني والله. مالتها ايه الكثافة وما كثافة ما غير. قبلوا، ما قبلوا. بس قلت عجيب. لك اكو، حتى اكو شركات خارجيه جابوا برنترات اي. ودا يشتغلون عادي بفلوس زين. يعني. بس بجامعتكم علو على عموم العراق هذا دكتورة؟ على عموم العراق. يعني حتى بالشمال؟ اي كله موجود في هواي مكانات. لا لا، قصدي العفو، هذا شو اسمه المشاكل ما الدعم. بالمشاكل لا، بس هنا يعني، بس ها. بالشمال ما ادري صراحة. اماكن ما ما عندكم ما عندي تواصل علم. دكتورة لا ما عندنا تواصل على وياهم. عموم العراق؟ يعني قصدي كيف اقليم كردستان ما عندنا تواصل وياهم. مم. اي ما عندنا طبعا ذاك التواصل القوي. هاي المشكلة من المشاكل طبعا. اي يعني البحث العلمي المفروض على عموم البلد يعني. لا ما عندنا تواصل وياهم صراحة. زين. اي ذاك اليوم اني المحاضرة كانت بالانجليزي دكتورة. صح. هذا يعني عندكم تواصل خارجي ويا انا عندي تواصل الباحثين؟ خارجي. ها بس انتي؟ انا يعني كشخصيات اي نعم عندنا، بس كجامعات يعني مو ذاك القوي، اكو بس مو قوي. باحثين اي. اي باحثين كباحثين كم كباحثين. شخص، اي مو فقط تبادل. اني يعني عن نفسي اعوذ بالله من كلمة اني. بس انه باحثين نعم، على مستوى افراد نعم. نعم. جامعات بسيط، بس يعني شلون اقول لك اوفر وايد، لا ما عندنا هذا. للأسف للأسف. اي زين دكتورة، خلينا نحكي عن المنحى الأخير. ال... احنا حكينا عن التحديات، نعم. التطورات نحكيها، وشنو راح يعني المستقبل، وين شايف المجال التصنيع هسه المواد والله هو كجزء منه. المستقبل اي. شوف، اي. هو اي. المستقبل بيدين، لأنه خصوصا اكيد. هسه هاي الوجبة الجديدة مال الطلاب. نعم. يعني أنا من الناس طلابي أنا أفتخر بيهم. أنا اي. شوفتكم الجهاز مال طلابي بلي بلي. وحكيت على أجهزة طلابي. أنا طلابي يعني أقول لهم، طبعا إحنا بالقسم ما عندنا بس شباب، بنات ما يجون الأقسام الهندسية، للأسف. بعض الأقسام الهندسية ما يجون مم. بنات، للأسف. بس شباب تلقاهم. هاي دعوة للبنات. اي شدوا حيلكم. انا افتخر بيهم يعني شباب يعني، اقول لهم والله انتم صباع يعني ما شاء الله عليهم. اي. وملتزمين، ملتزمين اخلاقيين جميل كطلاب يعني. اي جميل جميل. ملتزمين اخلاقيين محترمين يعني، خصوصا هاي الفترة، السنتين الثلاث سنوات الأخيرة خلينا أقولها. اي. زينين قلت لك، أخلاقيين مؤدبين محترمين، نعم. يلتزمون بالدرس. يعني أسولف لكم ذاك اليوم مرة من المرات، كنت جاية للمحاضرة تأخروا يمكن 5 إلى 10 دقائق. فأنا يعني بال10:30 المحاضرة قلت لهم أنتم ما احترمتوا الوقت بكل بساطة، فتفضلوا رجاء طلعوا من ال4 أو 5 تأخروا. فأنت ما اي. احترمت الوقت وأنا محترمة الوقت، فرجاء تطلع برا. نعم. فهم ما حكوا، ورا شوي دقوا الباب، دكتورة ممكن ندخل بس غايبينه. فأنت جميل تخيل، جميل. اي. حرجوني اي. يعني، بس يريد يستفاد يعني. انت نعم. شو تتوقع من هذا الطالب؟ زين قلت تفضل، دكتور. بعدين دكتورة، ما غيبته. ما دام القطاع الحكومي معطل، اي هذول الشباب يعني ياخذون قرض، وانت عندك امكانيه هسه ابدي. بالجديد اي. الحكومة، شوف الحكومة انا ما اقول لك هو مو كلهن اي. ايجابيات. هو اريد الحكومة احكينا على فتحت التطورات. مبادرة. نعم. اي نعم. الحكومة فتحت مبادرة، يمكن اسمها مبادرة اوكي، مبادره اسمها للطلاب. مبادره، تمام. اي خلها اي تسامي. اسمها مبادرة. اي يمكن اسمها تمام. مبادرة. المهم اي. الطلاب والعاطلين عن الخريجين العاطلين عن العمل نعم. حصرا.
نعم. اللي لهم الحق يقدمون لها قرض مشاريع صغيرة، نعم. يمكن يوصل 10 إلى 15 مليون، ما عندي علم، بس أنا سمع الطلاب يسولفون بيه، مقدمين عليه يعني. يعني من ضمن تخصصاتهم على مود يشتغلون بيها. إيه مشاريع جميل. صغيرة، قروض من الدولة. بدأوا هذا الأمر لو بس مجرد اقتراح؟ بدأوا يقدمون، لا مقدمين، بدأت أكو تطلع أسماء. نتائج؟ والله بدأت تطلع أسماء، بدأوا غير يستفادون، المفروض أكون نتائج. زين دكتورتي راح تقدمين عليه؟ لا ما أحتاج، لأنه أنا مو طالب، هاي إلهم يعني، فما زحمهم على هاي الموضوع. لا، ولا أنا مو وكأنه عاطل عن العمل، وإنما أنا موظف. لا أدري لا، وإنما يعني تتفقين ويا طالب مثلا بحوثك الشخصية يسوون هي بس هاي أنا مصنع. كل اللي أريد المصنع. أسويه أدعمهم. أنا عندي طلاب يعني سنة قبل، بال 23 24 تخرجوا. نعم. هسه مو احنا 26، هسه هم نعم. كملوا ماجستير. بال جميل. 24 من تخرجوا هم كانوا كلش اذكياء، نعم. اذكياء اذكياء. هي هاي الجروب، ايش قلت لهم انتم هاي طبعا انا حكيت وياهم المرحله الثانيه، كانت المقرر مالتهم. نعم. قلت له يا عزيزي، انا دائما انصح لعزيزي المواطن، قلت له يا عزيزي المواطن، انت ذكي وانت رائع وانت كذا، انت نعم. هاي انت من تتخرج ما راح تلقى تعيين، نعم. فانت شو تسوي؟ تروح تنمي مهاراتك بفلان شيء وفلان شيء وفلان شيء. هم نعم. طلابي يعني، مجموعة نعم. الشباب نعم. هواية. جميل. تروح تنمي مهارات واحد اثنين ثلاثة، وتروح تحصل شهادة واحد اثنين ثلاثة، وتروح تسوي، وبعدين تصير مدرب، تتدرب وبعدين تصير مدرب. بعدين تدري ايش نعم. سووا؟ فتحوا منظمة مال تدريب، وهسه هم مدربين ودا يشتغلون، وعندهم لوجو خاص بيهم، قاموا ينطون شهادات، جميل. خلصوا ماجستير. جميل. زين ايه هذا الشيء حلو. هسه احنا كأنما الطلاب خلينا. بس يراد لهم دعم، اي. لان اي. هم شباب يعني، انت بس تدعمهم، بس تعطيهم فكرة. زين جميل دكتورة. اتذكر قبل يعني انا صغير، انت عارفه مواليد 90 التسعينات زين. دكتورة. يعني اتذكر الصناعة المدنية مالتنا، ايه الثلاجات، المجمدات. احنا تدري لسه موجود. عندنا ثلاجة عشتار القديمة، ما تشتغل. زالت بتشتغل مثل الورد، حطيها جميل. بالطابق الثاني، نصفيها مي. التصنيع التصنيع المدني شنو اخباره؟ ما دا اشوف تصنيع مدني بالعراق ما هسه حاليا. كله لا ما استيراد. اي لا، استيراد ما دا اشوف. اذا كان موجود فعلى مستوى محدود. احتمال بس لان الطاقة الشمسية هسه بدأت تشتهر، الخلايا مال الطاقة الشمسية الكذا، اي. ممكن. بس غيره سومر يسألوا. كثلاجات، اي سومر. وانا ما مو... تتصل عندي التعليقات، ما اعرف اوكي. ليش. ممكن تذكرين المهارات اللي نصحتيهم يتعلمونها لطلابك دكتورة؟ مو هم كانوا، صحيح تدلك، اي. هم كانوا أجهزة طبية تخصصهم. نعم. فقلت له تروح تاخذ دورات بالسي جي اي، سي جي مال السي جي اي، يمكن كان الأجهزة مال الجهاز القلب. الأجهزة الطبية، تروح تنمي مهاراتك بالأجهزة الطبية، شلون تسوي صيانة. قلت لهم روحوا سووا، روحوا تدربوا على جماعة الكهرباء، ويا جماعة الكهرباء تدربوا، روح تدرب على ويا ايد مهندس كهرباء، لان انت اجهزه طبيه، تباكر عقبه راح تفصل جهاز. روح تدرب. طبعا هو بوقتها حاججني، وبعدين قال لي رحم الله والديك. قلت له روح تدرب ويا ابو المختبرات الطبيه. اي. قال لي لا ليش، انا شو اللي بيها؟ قلت له تدرب وما لك علاقه، لان هو راح يصير التماس مباشر. ابو الاجهزه نعم. الطبيه وين يشتغل؟ بالمستشفيات. اكيد يصير التماس مفروض. مباشر مع الممرضى عمود والناس تعرف ايش بهاي المواضيع، يحتاجون. اي. حتى تعرف ايش يحتاج، حتى تصير شاطر بمجالك. نعم. بدأوا ياخذون دورات، بدأوا ياخذون كورسات شوية شوية، إلى أن صار من مدربين إلى مو متدربين، العفو، إلى مدربين. أي. نعم. وبعدين قلت أي. طبعا، قلت له أول ما تخلص دراستك روح قبل كمل ماجستير. فكملوا يع- هم يعني، هسه متدرسين حاليا هم. يعني المهارات، من المهارات انه المثابرة. أي اي. طبعا. اي.
وبعد تعب على شنو؟ نفسه لازم اي. مثابرة، تعب على نفسك. يعني الواحد إذا ما يتعب على نفسه صراحة ما يحصل شيء بهذا الوضع خصوصا. جميل. أي. زين دكتورة، هل إذا هو أنا أعتقد العراق محتاج لاستقرار، طبعا. بالمرتبة الأولى استقرار. مهم. و الاستقرار هذا يتحقق من الوضع السياسي يستقر، فبالتالي الوضع الاجتماعي هم يستقر. طبعا آه، طبعا 100%. الاستقرار راح يجيب الشغل والعمل يعني شوف، تراتبيا هو يصير. هو مو استقرار بقدر خطة مدروسة أمسية رائعة للبلد. مو هي يعني أنت شلون؟ من تسوي خطة انت يمن ما تبني حقهم. شيء ويجي واحد يشيل منه شغلك الساعه ويوقع. أي، هي هاي احنا نريد، المشكلة. اي احنا نريد هي استقرار الخطط. بحيث ما حد يتدخل. أي هي. هو شوف هسه حاليا أنا أشوف الوضع مستقر بالبلد أمانة. هو اي حاليا اي. خصوصا السنة الأخيرة. نعم. السنة أو سنة ونص الأخيرة مستقر، نعم. كلش مستقر بالبلد. جميل. بس المشكلة إنه لازم خطة، لا خطة قوية ومحكمة. زين وخطة التوترات يعني المنطقه ما جاي تاثر؟ علينا يعني. ما أريد أحكي سياسة، بس يعني الوضع لا مستقر. يعني، لا الشغل العمل يعني مو سياسه. العمل اي. بس المشكلة ترتفع الأسعار صراحة. من اي. ناحية الاقتصادية ارتفع إي. الأسعار مال المواد الغذائية، هي هاي نعم. المشكلة. نعم. الله يعين الناس. الله يعينهم، اي اي اكيد، لا والله. اكيد، لا هو هذا المقصود، احنا ما لنا شغل كل شيء بالسياسه. دا يرتفع اي. بالسوق. اي. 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 لانه هاي حياتنا اليوميه، يعني انا همتين حاليا. مم. انا باوروبا وانا منظار دكتوره. اي. اي. اي صحيح. يعني الناس ما جاي تطلع، ما جاي مم. تمشي برا، ما هاي كل انسان كامش جيبه وعاصره بالقوه وده ينقط يعني. صحيح. صحيح. فلا هي هاي الاحداث والتوترات هي مثل الدومينو. فعلا. فعلا. يعني اذا تاذي مكان الكل يتاذى. أكيد أكيد. فلا لا ما لها علاقه بالسياسه، هي حياتنا اليوميه يعني هاي. اي. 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 صحيح. جميل دكتوره، شو تحبين تضيفي لنا بعد؟ والله أحب أضيف إنه البلد العراق يخبل. جميل. وإحنا العراق محتاجنا أكثر مما إحنا محتاجين. بس نريد نتكاتف، يريدنا نتكاتف، بس هي هاي. نريد ليش عندنا يعني مثلا شو يعني أكثر بلد بيه خيرات في المنطقة هو بلدنا ترى. كل شيء زين. عندنا جوا إيدنا. زين بس ما دا نعرف شلون نستغله. انت مثلا كوني طبيبه واشري لي على المرض، شخصي لي اياه، وين تكمن المشكله؟ I can't say اوكي. because if I say I will go to hell. اوكي، هم خارج الحدود. Out of the boundaries. Yes, sorry. لا لا، يصير عادي على عادي. قولتهم out of the coverage area. زين مجتمعيا اي نعم. شنو المشاكل المجتمعيه؟ مجتمعيا اي. ها شوف. صراحة شلون هي مو مشكلة انه شلون تحل الموضوع. هو اني اريد نقول مشكله الموضوع على ود تدري نحلها. شلون اي. حل الموضوع اساسا اذا تريد تبني هسه هي خربت، هي خربانة على قولك. نعم. هي مو خربانة وانما بعد هي ها هي كأنما احنا ماشيين بهذا الموضوع. زين. الأساس إن اي. الطلاب من الابتدائية يتعلم يحب الوطن. هو إحنا من هذه. نعلم اي. الطالب بالمدرسة يحب الوطن من تعلمه يعني. مفتقرين لحصة الوطنية دكتورة؟ مو حصة الوطنية ترى، مو ما لها علاقة بحصة. إحنا هم آه. يعني كنا ناخذ لا حصة الوطنية. تدريس، بس يعني. مثلا إيه. أبسط إيه. الأمور تعلم الطالب هو والمعلمين الظفر الصف مالته. نعم، هاي قبل كنا يعني اليوم نسويها الجدول. اي اليوم صارت حالة انا إيه. وطلابي اللي هم اقول لك ذولا انا كلش احبهم. نعم. باع ولدي ذولا، يعني هم مع العلم انا نعم. ماكو فارق نعم. هواي زمن بيني وبينهم، ماكو فارق عمري. اليوم انا وياهم نظفنا قاعة. جميل. ما عندنا لاك بالعمال لانه الدولة ما دا تصرف لنا عمال، يعني ما دا تصرف لنا. ايش سوينا؟ قلت لهم اقول لكم هي تعبانة نمشي جيبوا سلات جيبوا كذا
مش خلينا ننظف. عمل شعبي. اي ما فيها ايه شيء، يعني لا انا نقص من مستواي الاجتماعي ولا الحضاري ولا كل شيء ما صار بيه. بالعكس نظفناها مثل اكيد. الورد وسوينا وراها ندوة مثل الورد. يا لا، ندوة راحة اللي نفسية سجلت اصوات. دكتورة، راحة نفسية اي وكأنما هذا طبعا مو بيتك. بس انا والموظفين مالتنا وكذا. نظفنا انا والطلاب والموظفين. نظفنا القاعة وسوينا يمكن اقل من نص ساعة. 10 نفرات. كل نقول ناس. دكتورة ايه فانت ال- من تغذي الطالب. تغذية هاي الطالب من تغذي بحب الوطن تعلمه انه المسؤولية هذا دكتورة. بلدك. هذا مسؤول. بيتك. ما عنده انت مسؤولية بالبيت ما المواطن. توسخ. بالبيت ما تذب بكلينس حشاك حشا والسامع اي. بالجا. تذب اي. ورقة. يعني انت من تحافظ على نظافة الشارع مثل ما تحافظ على نظافة البيت. صدقني راح يصير تغيير. هي نقدر قلت لك هي من الأساس. نقول انه مسؤولية ماكو. ما يحس اي بالمسؤولية، ما دا يحس اي بال. اي ما اي. اي اكو بيهم ما اكو احساس بالمسؤولية صحيح. اي. يعني يعني انا اتذكر قبل يوم كنت اني بالابتدائية بالعراق. امم. كان الكلمة دائما تتردد. المدرسة مثل بيتك، تقبل بيتك توسخ بيه عافية مثل ما توسخ توسخ بيتك. بالمدرسة. اي ها قبل هم كانوا او يقننوا شيء. اياهم. اي، هاي غرفتك فانت لازم تشيل. هاي وكانت اه عندنا هاي اي. ما يعني الفراش ما كان يسوي شيء، يعني احنا ما كان اتذكر يسوي اي. شيء. اي. احنا كنا ننظف كنا حارس نكرس هو كان كان اي بيته عافية. يعني قاعد. اي بس اي التنظيف علينا احنا. علينا اي. ما بيها شيء، احنا هذا بيتنا هذا بلدنا هذا كذا، ما بيها شيء اذا تعاوننا وتكاتفنا. يعني ابدا ما راح يقلل من مكانه ولا منصبه ولا من اي لا. شيء. لا بالعكس. طبعا، قدوة. هذا بيتي هذا قدوة انت مكان، تصير. انا هذا اللي المكان اللي راح اقعد بيه. مو غيري. يعني يصير انا اقعد بمكان وسخ ومكان ما بيه مو نظيف. يعني هو هذا الوضع اللي احنا بيه. انا غير الواقع اللي انا قاعده بيه. ما انتظر واحد يجي يغير الواقع مالتي. مو صحيح آه هذا الحكي. عن التواضع والمسؤولية، نعم. هو فد شيء طريف بس بحكمة. نعم. آم، بالزمانات قبل بالتاريخ بعيد أكيتو، زين. كانوا يجيبون الملك وقدام عامة الشعب، زين. ويجي الكاهن. تصور دكتورة. زين. ويرقع رايتي، ولازم يبكي من الألم. الكاهن يبكي لو الملك؟ لا لا، الكاهن يضرب الملك او ماي جاد، زين ليه اوكي زين. حتى يبين للشعب انه اني قدر المسؤولية. اها. اي انه اني مستعد اتحمل. زين. او اي، واذا ما تأذيت انت لازم شو اسمه. انت شو اسمه يعني مو قد المسؤولية. ويعيد زين. يكرر لحد ما يأذيه. او ماي جاد خطر. اي. قارت لازم. عليه. قارت عليه. هاي زين. يمكم طبعا من بابل، هاي يمه هاي بابل. طلعت من بابل. اي. ما اشوفها بابل شلون منكوبة. من وراها. و واكو مثل هم اذكر يقول لك عندما يكون الشعب هلكان او تعبان، هذا زين. يعني ان الآلهة قد غضبت على الملك. اه. اي. ايه. يعني انه انت مسؤوليتك، وهي هذا يعني هذا هذا مثال صحيح. يعني يقول للملك، بس هي كرب البيت صح. المسؤول. انت يعني انت لما تسبب مشاكل للاخرين، مهم. فانت غضب الالهه عليك، الاله. فعلا. غضب الاله خلينا فعلا نقول. غضب الإله صحيح. صحيح. يقول لك احد التعليقات شنو آه، آخر حرامات ماذا تطلع لي؟ ايه كون سوري. تصير بالمالكي. يا معودين. قاعده راحه. يا معودين آه، سترانا. عيوني اسيل. موضوع الحلقه كان
مع الدكتورة رؤى عن هندسة المواد، وحكينا عن تاريخ التصنيع العراقي والتطورات الحالية اللي جاي تصير بالبحث العلمي والتصنيع بالعراق. وبعدين حكينا عن التحديات المستقبلية للتصنيع والبحث العلمي. ايه انا ما إيه. اعرف شنو السبب ليش ما تطلع تعليقات عندي، ما ادري والله يعلق ليش. دائما، يعلق اي هم دكتورة. صحيح اي. ايه. لا جماعتنا حشاشة يعني، لا تاخذين عن لا عادي عادي ايه. براحتكم. وآراء سياسية تتطاير منا ومن هنا يعني. الله عليك. وانا اقول له ايه ماكو سياسة، لا تقول لي والله سياسة. صار لي ساعة اقول بدون سياسة بدون سياسة، بس تعليقات. تمام عيني دكتورة، إذا تحبين تختمين بكلمة، عندك 5 دقائق نصايح على مشاريع قادمة، بصيص أمل يعني، نريد والله نفرح الشعب. والله بالنسبة للنصايح، إذا بكون أكو طلاب أو حتى الناس يعني اللي هم العاديين نعم. الموجودين هنا، يعني لا تفقدون الأمل. يعني ترى الأمل والله إحنا نصنع الأمل، إحنا نصنع القدر مالتنا، إحنا نصنع مستقبلنا. هاي مال إنه أنا حظي ما عندي، أنا ما محظوظ، أنا ما عندي كذا، أنا ما، مو صحيح. أنت تصنع قدرك وأنت تصنع مستقبلك. شلون؟ أحط خطة، أحط هدف، أحط المعوقات والسلبيات قدامي. يعني أنا مو مثلا أفكر أريد أشتري بوجاتي وأنا أصلا قاعد في البيت، لا ما يصير. ما في هيك العافية حاجة. بنت الدارج. شوي شوي. إيه إيه. أصلا اشتري بوجاتي بس غير تسعة على مود هالبوجاتي. نعم. أوكي. نعم. إيه. التغيير من البيت، من بيوتنا، كلنا نعم. نبدي تغيير من بيوتنا. نعم. الأطفال اللي رؤيتكم على الجهال، كل جميل. شوية وياهم. لازم انت تعلمهم حب الوطن. انا دائما اقول لهم عاش إيه. العراق بالبيت، ذولا اولاد اخويا واولاد جهال، عاش العراق. اقول له عمي ايش قد تحبين العراق؟ اقول له بقلب العراق. انا اصيح لهم هم العراق، لان هم البلد مالتي. ذاك ليش هذول اليوم الاولاد اخويا؟ اي ذاك اليوم قلتي كلمة صفاء السراي. اي. ما حد نعم. يحب العراق بقدي. اي والله إيه. صدق. ترى فعلا والنعم انا منك. كلش، انا من كلش وطنيه، كلش احب العراق. وهو هذا الشيء جميل لأنه قدم لنا هواية ربينا هالبلد. عليه. اي انا من الناس غير، انا إيه. العراق سواني، انا طبعا. بلدي سواني. طبعا لو ما دكتور. لو ما بلدي كان انا ما وصلت لهاي المرحله. قدم لي التعليم المجاني، قدم لي الدراسه المجانيه، الفرصه للدراسه، حتى فرصه العمل اردوان. يعني إيه. ترى يعني حتى اوكي، ترى مو الا تعيين، انا اشتغلت مو طبعا. التعيين، مو الا تعيين وكذا، الا آه، بمكان الا. لا اشتغلت، قدم لي كل شيء بلدي. بس هي أنا قلت لك بالنسبة لي المشكلة احنا لازم نشوف نباوع الجانب الإيجابي من للموضوع. أنا بالنسبة ولا إذا نباوع لي الجانب السوداوي كل شيء ما نحصل. أنا بالنسبة يعني لي ماخذ مال الجواهري، بلادي اي عزيزة وإن جارت علي. اي والله إيه. والله صدق. يعني إيه. دائما اقول لكم انا حتى لو بنص الطين اضحك. هذا العراق في بيتي. إيه. اي زين. فيعني. زين دكتور، النصائح بالنسبة للبلاستيك هاي، احنا احنا حكينا بالتفاصيل بس اي باختصار، على مود يعني شوف الكبسول هو والاكلين. شوف إيه. شوف هو الاكل المصنع لازم نبتعد عنه لان اكثره بلاستيك. نعم. المواد المصنعة بلاستيك. الحفظ يعني بالمايكروويف ابتعد عن البلاستيك. بالحفظ المواد، خصوصا المواد الحارة والمواد يعني أكل حار وتخليه بالحافظة هذا غلط. أكل حامض تخليه بالحافظة هذا غلط. خصوصا حتى لو عندك بارد، المرقات حتى لو بارد. حامض، اي إيه. حتى لو حامض ومالح، لأن حامض يوم ملوحة تسوي تفاعلات. نعم. يعني هواي يعني يؤذي، خصوصا حامض وملوحة تسوي تفاعلات قلت لك.
يعني يعني حفظ. الحافظات البلاستيك نتخلص منها دكتورة؟ والله يعني هي مو تتخلص منها 100%، بس تحاول تقلل استخدامها، لأنها استخدم زين زجاج. شلون نستخدمها بأفضل طريقة وأقل تجنبا لأضرارها؟ حاول تحفظ مثلا الطعام بالستيل. إذا أكو بالستيل. الستيل، ترى الستيل ستانلس نعم. ستيل ترى هو يعني مقاوم أو جدا قزاز. للتآكل. أو أو قزاز. القزاز. نعم. اكو حافظات هسه القزاز منتشرة يعني اي هاي بالأسواق كلش منتشرة. السفرطاس. اي قزاز. أو اي بالستيل. اي. الستيل يسمونه السفرطاس. أو اتذكر. اكو نوعيات من اي. أنواع البلاستيك اللي هي هاي دنسيتي بوليإثيلين القوية، هاي تتحمل. اي هو هذا اللي سألتك عليه دكتورة، هل اي اكو نوع من البلاستيك اكو اقل اي ضرر؟ اي أقل ضرر اللي هو الهاي دنسيتي بوليإثيلين. يصير بلاستيك مالته قوي، وثقيلة، حتى الحافظة تصير ثقيلة. مو هاي اوكي. الحافظات الخفيفة الرقيقة. اوكي اوكي اكو تمام. حافظات ثقيلة تصير. هي تمام. هذا هو هذا احنا يعني كنا يعني ما مثل نقدر الباغة نتلافاه. دكتورة، نفس اي الباغة. بلاستيك، هو اي. بلاستيك. اي. هو بلاستيك، بس هو هاي دنسيتي يعني بولي اثيلين عالي الكثافة. تمام. وشنو عالي الكثافة؟ يعني بوحدة الخلية اكو هواية سلاسل. شايفي نعم. شلون تدحس نعم هي السلاسل؟ الأنسجة تدحس أنسجة. قطن. شايف من الأنسجة. تدحس قطن؟ هو شنو اي. الهاي دنسيتي عالي الكثافة؟ يعني كأنما انت تجمع قطن هواي بيدك. بس. شلون تقبضه بقبضة ايدك. بلي هو بلي. هذا عالي، شوف تزيد كثافة القطن بيدك المرة الواحدة. مو. هو هذا معناه عالي الكثافة، تزيد كمية السلاسل البوليمرية بوحدة الخلية الواحدة. أنا أتذكر فليش؟ من محاضرتك. ولذلك يصير قوي. يعني ضد شلون انرت، نصيح له خامل اي. كيميائيا. اي اتذكر من محاضرتك اكو حكيتي عن القوة يا التباعد ما بين الأنسجة او اي صح. تكون هو هذا مشتتة. قصدي. اي هو اي اي. هذا هو هذا الدنس، هاي دنسيتي واللو دنسيتي. نعم. كل ما كانت متقاربة كل ما هاي دنسيتي، كل ما اي. كانت متباعدة السلاسل كل ما هاي العفو متقاربة هاي دنسيتي، المتباعدة لو دنسيتي. جيد. يعني قليل عالي الكثافة وقليل الكثافة. وبالنسبة للكبسول قلتي قلل الكبسول ابتعد استخدامه عنه الى وقلل عدمه. اي. استخدامه، ابتعد وروح على الكومباكت تابلت، اللي هي التابلتات المضغوطة. نعم. نعم. يعني نفس الحبات الدواء المضغوطة. قد يكون كبسول او حب. اي ابتعد عن الكبسول ببساطة من النقطة راس سطل. اي. جيد. جيد. اي. مشاريع دكتورة عندك؟ والله هواي مشاريع أردوان، يعني أنا أشياء جميلة للعراق الجميل. اي والله فديت العراق، أنا دائما أقدم للعراق. أنا اي. عندي باحث ورد أروح لوزارة الدفاع. اي. نسوي درون، بدل مال درون اي. سبرايز. طبعا ما نعم. قال لك أحد عليه، نسوي بدل مال درون من ماتيريال كومبوزايت ماتيريال، مواد مركبة. اه. قال له وين رايح؟ امشي رجعي وزارة الدفاع، رجع والدنيا قابة. اني هسه اراويك يعني رجعي. هذا عندي درون اني هنا. لا الدرون احنا مو هذا الدرون الاستطلاعي، شنو هذا الدرون مالتك؟ طارة استطلاعية. اي اي لا صغيرونه هاي مالتي ايه مو هاي الدرون الصغيرة مال استعمال شو اسمه. لا الشخصي. الدرون الاستطلاعي الاستعمال الشخصي. ايه. اي لا بس هم الطائرة حلوه الاستطلاعية. دكتوره هاي 4K. ايه. 4K. اه لا و... انا نشتغل على البدن مال ذيك الطويلة اللي تصير. اي البدن مالتها شلون طيارة صغيرة يعني تصير. شيء بشيء يذكر انا يعني هم هاي وياكم. اي هم المهم درون. فقالوا لي لا تسوي كتاب تسهيل مهمة لوزارة الدفاع، قال له انا وين راح امشي رجعي. أوه. تنقذني. لا والله اني كنسلت المشروع. هسه ترى المودرن وورفير اللي هو ايه الاسلحه الحديثه الدرون. ادري هو احنا المفروض كان وزاره الدفاع يعني اول يوم فكرة تشوف هاي عبقرية الطاقات. كانت. اي اي. لا مو احنا، هي مو مشكلة بوزارة الدفاع، المشكلة من هو يعني جماعة زملائي وكذا قالوا لي لا تروحين، لأنه اوه. الوضع خطر هسه وكذا اي. يعني. هواي معوقات تدري بالأمور انت. ذكرتيني هو ما دكتور لها علاقة والله. الوزارة. ايه. ذكرتيني قبل ما نروح العراق من اوائل الدول بالعالم اللي بدا البحث والتصنيع بالدرونز. ايه بالثمانينات احتمال. اي ايه.
عندك معلومات هيك يعني؟ والله يعني سألت الوالد قال اي اكو هيجي كانت مبادرات، بلي. بس كان الموضوع تدري هناك بذاك الوقت كانت الأمور كلها سرية يا أردوان، نعم. ما يطلعون، بس كان اكو بالتصريح زين العسكري شنو يطلعون اللي اكو هيجي. صار؟ ما تعرفين شلون سووا؟ يعني ما ادري صراحة، ما عندي اوكي معلومة أمانة، اوكي بس اوكي. ابويا سألته قال اكو كانت هيجي وطلعت اي اشاعة بالثمانينات اي وكذا، وحالته قال لي اكو طيارة تاخذ القنبلة، تذبل القنبلة بمكانها وصغيرة ما اي. تنشاف، يعني هاي الاشاعة طلعت بذاك الوقت انا شفت وترجع الطيارة. فيديو للتصنيع. اي بس شنو انه يمكن المشروع ما نجح نتيجة الحرب اتوقع لا يعني. توقف. توقف، اي ما نجح او توقف توقف، احتمال سحبوا توقف نتيجة الدعم الحرب. منه. سحبوا اكيد الدعم ايه منه. ايه، مو اي الحرب كانت الحرب اي. قائمة ترى مال نعم الثمانينات، ايه نعم. ايه، فيعني احتمال من وراها السحبة والدعم كذا، هو لان هيك مشاريع قوية ترى، بس عليها هسه اكو دراسة. امكانيات واكو يعني جهود، بس بس ما شوف لا الطلابي زال قلت لك الدعم ما ماكو موجود. دعم، اي ماكو دعم، اي اي. لازم هسه واحد مشاريع يغري قلت لك، الحكومه. مشاريع طلابنا هيك لا عاد احنا ايش بدنا نسوي، احنا اعقد من هيك بدنا نشتغل زين ماكو احد وعندنا يتواصل ويا افكار. الحكومه دكتوره؟ يعني شو تواصلون وبعدين تواصلنا شنو يعني. يابا ترى عندنا هاي والكم، وهي الكم تفيدكم هاي. الله يفيدهم هم زراعي ما يشوفون بحوثنا، للزراعي مو للاستطلاع بحوثنا ما المدني. يشوفون بحوثنا. اي يعني هسه انا من الناس، يعني ذاك اليوم شفتكم البحث اللي نشرك يوتيوب اي. ومجلة، يعني مجلة بقولها بكل فخر مجلة مجانية يعني. نعم. اي ومجلة كلش قوية، ومجلة كذا، ومجلة وبحث ثاني هم يعني بفلوس، بس انه تعال تقول وبعدين اوكي نشوف شو نسوي لك. نتمنى من دولتنا العزيزه هالطاقات ما هاي حال تنهدر. البقية، اي هاي والله. حال البقية، مو بس أنا ترى بهذا الوضع. لا لا، هو كلهم هلبت باب ينفتح وتنفتح البيبان بعدها كلها. إيه، إن شاء فاحنا الله. نتمنى دكتوره يعني هذا الشيء جدا مفيد لكم إن وللمجتمع شاء الله. وللدوله. يطلعكم من ازمه يعني. على الاقل إي الاستيراد، والله. ليش الاستيراد ويذب ملايين؟ إحنا أنا قبل فترة أردوان هو شيء بالشيء يذكر، نعم أكو بالبحث أكو تملأ استمارة من تريد تقدم، قدمت بحث قبل فترة، يعني هو مجلة اسمها سبسكريبشن نعم أو أوبن أكسس. الأوبن أكسس أكو أي بي سي نعم. ابلكيشن ببلشنج تشارج، حلو. اللي هي اتفاقية النشر بين الدول. جميل. كل الدول موجودة، حتى الدول الأفريقية غانا، نعم الدول الأفريقية غانا اللي هو بلد كلش تعبان، نعم. موجودة اتفاقية نشر بينها وبين هاي المجلة. وإحنا جميل. العراق ما موجودين، قطر، السعودية، إمارات، بحرين، أردن، مصر، ليش العراق ما موجود؟ ما عندنا اتفاقية بيناتهم، الدولة ما تدفع ما تدعم. يعني هو شنو هي هاي الاتفاقية؟ انه الدولة تتحمل جزء من النشر مال البحث العلمي لهاي البحث، إذا تفتهمني؟ يعني 50 كارثه. 70%، يعني الباحث، فانه قلت خل اجرب، دخلت على قطر، كاتبين اثبت انه انت تعمل لدى احد المؤسسات القطرية، دخلت عليه كليك حمل الهوية مالتك. هاي شلون؟ أوه. نفس بنجيبه. هوية، عرفت؟ ايه، فيعني مشكلة اي والله، هاي يعني مشكلة واحدة من المشاكل، ما عندنا اتفاقيات ويا باقي المجلات يعني. والله دكتورة من هذا المنبر الصغير اي نتمنى يوصل صوتك ان شاء الله. ونسمع أخبار جميلة. إيه ان لأن شاء الله. هالطاقات اي والله. الرائعة الحمد لله، اي الله كريم. بخت جدنا حمرابي. اي لا انت جدك حمراء، انا جدي الحسين. والنعم من جدي الحسين والامام علي. والنعم من أهل البيت. كلهم عراقيين دكتورة، كلهم يا ما عراقيين. علينا، انت حمراء وانا الحسين لا تخليني ابدي اردوان. آه. لا احنا اليوم بحث علمي، ما لنا علاقة ايه اوكي، بالتاريخ راحت انت. راحت. جميل دكتورة. ايه عينا عين يعني العين، جدا الله يحفظك. تشرفت. تسلمي شكرا. لي. الله يبارك و... فيك.
وهذا التسجيل راح ينزل إن والناس شاء تقدر الله. تراجعه، إن شاء الله. وتقدرين يعني توصلين لأي إنسان يستفاد، لأنه حكينا أمور لا، جدا ونشارك إن شاء جدا الله جميلة، عليه. إن جدا شاء جميلة. الله. أشكرك إن دكتورة شاء على الله. وقتك الجميل. أشكرك، أنا أشكرك شكرا جزيلا. حبيبتي دكتورة، الله يحفظك، الله يحفظك. مع تسلمي لي، السلامة، تسلمي لي، نلتقي إلى تصبحين على اللقاء. مع خير. السلامة وأنت بخير. شكرا جزيلا. مع السلامة. مع السلامة. دكتورة رؤى شرفتنا بوجودها، والحلقة جدا رائعة، استفادينا هواي معلومات من عندها. فاجأتني ببعض المعلومات، ومعلومات خطيرة جدا يعني يا أصدقائي. ما تتصورون كمية المعلومات اللي أنا ممنون الدكتورة رؤى اليوم اللي قالتها. التواجد أثرانا كلش هواية، هالطاقات الجميلة نتمنى عدم إهدارها، نتمنى تكون حكومتنا الفاضلة ذات إذان صاغية، لأن بالأول وبالتالي هي مفيدة إلها، يعني راح تطور من قدرات. أنا أستغرب يعني واحد ما يريد الخير البيئة. يعني احنا علينا نحاول التنوير وإيصال الرسائل، إذا مو للحكومة للمجتمع، ونشوف شنو وين يوصل. كنتم جميلين ورائعين كالعادة، قضينا وقت كلش جميل وياكم، يعطيكم ألف عافية. شكرا عزيزتي في كلامك جدا جميل، أني أعتز بي. أشكرك عزيزتي الغالية. أكيد دكتورة رؤى هماتين راح تكون ممنونة لهذا الكلام الجميل. أعزائي ما أحب أطول عليكم، الوقت تأخر، وأتمنى لكم كل السعادة. أشكركم على تواجدكم، هذا الشيء جدا جميل. ربي يحفظكم، وإلنا أكيد لقاء جديد بحلقة جديدة. خليكم دائما متفائلين، ودائما أكو خير. تسلموا لي وتصبحون على خير، في مال الله.